أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج حديث آخر. قضى سنوات طوال بين الفلسطينيين كرجل الإدارة المدنية في الضفة الغربية وقطاع غزة حتى لقب بأبي يوسف. أصدر مؤخرا كتابا أطلق عليه ذكريات أبي يوسف، تناول فيه مسيرة عمله في الإدارة المدنية، كتاب لاقى عاصفة إعلامية وسياسية في إسرائيل كونه ينتقد سياسات الإدارة المدنية في الأراضي الفلسطينية وبأنها لا تطبق سياسات الحكومة الإسرائيلية على الأرض بل تعمل لصالح المصالح الفلسطينية. ضيفنا اليوم هو يعقوب سباق الذي يعرف غزة والضفة الغربية أكثر من أي شخص آخر. نتحدث معه اليوم في حديث لم يصل إلى مسامع أحد من قبل في برنامج حديث آخر. في عام 1963 ولد يعقوب سباق في النقب الشمالي في إسرائيل، والده من أوائل ضحايا حرب الاستقلال الإسرائيلي. بعدها ب20 عاما بدأ دراسة تاريخ الشرق الأوسط وإفريقيا في جامعة العبرية ليدخل بعدها الجيش الإسرائيلي. وبعد 4 سنوات وبعد عام على الانتفاضة الأولى بدأ العمل في الإدارة المدنية في قطاع غزة، حاول خلالها بناء شخصيات فلسطينية للقيادة في المستقبل، ولقب حينها بأبي يوسف. وفي عام 2000 بدأ العمل في مكتب منسق أعمال الحكومة الإسرائيلية في الأراضي الفلسطينية. بعدها ب3 سنوات انتقل للعمل في الإدارة المدنية في الضفة الغربية. وفي عام 2009 بدأ العمل كمستشار للشؤون الفلسطينية في القيادة المركزية في الجيش الإسرائيلي. وبعدها ب6 سنوات أقيل من خدمة الاحتياط على يد يؤاف مردخاي المنسق الحالي لأعمال الحكومة الإسرائيلية في الأراضي الفلسطينية. هذا العام أصدر كتابا تحت اسم ذكريات أبو يوسف يروي علاقة الإدارة المدنية بالمستوطنين والفلسطينيين، واليوم يعمل في مسكنه في مستوطنة عوف. أهلا بكم من جديد، واليوم معي سيد يعقوب سباق كما ذكرنا في المقدمة الملقب بأبي يوسف. مرحبا بك في قناة A24 نيوز. أبدأ معك منذ البداية، وقبل أن نخوض الحديث عن الكتاب وما قمت به في غزة والضفة الغربية، من أين لك اللغة العربية؟ تعلمت اللغة العربية في بداية في الجامعة العبرية في القدس، وكملت دراسة اللغة من خلال الخدمة العسكرية في الجيش الإسرائيلي. أنت تلقب بأبي يوسف لدى الفلسطينيين، دعنا نقول. كيف جاء هذا اللقب؟ كيف بدأ هذا اللقب؟ هذا اللقب أعطاني إياه أحد مشايخ غزة في بداية خدمتي في منطقة غزة. كونه يعقوب اسمي الحقيقي هو أبوه ليوسف، سيدنا يوسف عليه السلام. ومن هذا اليوم أخذت بالاسم وتعرفت وكنت معروف بهذا الاسم عند سكان غزة. نعم. بالنسبة للكتاب الذي تحت اسم ذكريات أبو يوسف، تحدثت فيه بشكل واسع عن علاقة الإدارة المدنية مع المستوطنين ومع الفلسطينيين ومع الحكومة. هناك انتقادات صعبة للحكومة وخصوصا للإدارة المدنية. هل واجهت في البداية صعوبة بإصدار ونشر هذا الكتاب؟ أكون صريح معك، في بداية كتابة هذا الكتاب ما كان عندي أي نية لنشره، وهو كان بمثابة علاج نفسي بعد فترة الخدمة 21 سنة في الإدارة المدنية. وكنت خريج الإدارة المدنية كتير مضغوط نفسيا من الشغل اللي قمت به. وبعد ما كملت كتابة هذا الكتاب لقيت انه فيه زي ما بيقولوا زي مادة متفجرة، لأنه هو زي نوع من لوحة اتهام للإدارة المدنية وللإدارة الإسرائيلية ككل، باتجاه الفلسطينيين وباتجاه المستوطنين اليهود في الضفة وفي غزة. نعم، سنصل إلى هذا النقطة. خلال عملك، وأيضا تتحدث عن ذلك في الكتاب، خلال عملك في غزة كان عليك إيجاد شخصيات فلسطينية للقيادة في المستقبل والحديث معه، ونحن نعرف بأنك كنت تلتقي إسماعيل هنية ربما بعد أن خرج من السجن، وأيضا محمود الزهار، وبدأتم بالحديث عن شخصيات، وقلت مرة بأنه إسرائيل ذهبت لهذه الشخصيات وبذلك خلقت شخصيات متطرفة أكثر. هل هذه الشخصيات التي التقيت معها بالفعل أرادت بناء دولة فلسطينية؟
أنت ذكرت خصوصا ناس قياديين من حركة حماس، ولكن الاتصال مع القياديين من حركة حماس كان بس جزء بسيط من الشخصيات اللي التقيت فيها. التقيت في كثير من الشخصيات من كل أطراف، من كل الأطراف السياسية في المجتمع الفلسطيني في هذه الفترة، قبل أوسلو في قطاع غزة. وكان الأساس هو محاولة إيجاد أو بناء زي زعامة محلية فلسطينية يمكن التحدث معها على حياة بالسلام وحياة مشتركة. وكان نوع من بداية لنجاح بهذا الاتجاه، ولكن اتفاق أوسلو قضى على هذه المحاولة، لأنه القيادة اللي اجت من الخارج استولت على كل مناحي الحياة. بهذه النقطة، مع انطلاق أوسلو وأنت في ذات الوقت تبني على بناء قيادات فلسطينية، بدأت إسرائيل تعيد القيادات الفلسطينية التي كانت في تونس على سبيل المثال، وقلت حينها بأن هذا أغضب من كنتم تتحدثون معه من الفلسطينيين وأردتم بنائهم. الحديث هنا عن محمد دحلان وشخصيات أخرى. محمد دحلان هو من القيادة اللي اجت من الخارج، ولكن كانت بعض الشخصيات المهمة، وأنا ممكن أذكر مثلا أسعد السفتاوي لأنه انتقل رحمة الله، ولكن آخرين كمان. اللي من آخرين كمان؟ في بعض منهم أنا كاتب عنهم، ولكن في بعض الناس الآخرين اللي أنا حاولت أغطي أسميهم لعدم الإحراج إلهم، اللي كانوا عايزين فعلا بناء قيادة محلية يكون لها وزن. ممكن هي مش راح تكون بديل. وما أغضبهم عودة دحلان وشخصيات أخرى؟ هذا الذي أغضبهم؟ أغضبهم عدم اعتراف القيادة اللي اجت من الخارج في وضعهم بالمجتمع الفلسطيني، وبناء قيادة من دون البنية التحتية، بدون أساس من تحت بالمجتمع الفلسطيني. الكل كان مفروض فرض على المجتمع الفلسطيني، وهذا أحد أسباب فشل محاولة أوسلو. نعم، خلال وبعد اتفاق أوسلو بدأت قضية تصاريح العمل بالنسبة لقطاع غزة ومناطق أخرى، وكان الأمر تحت السلطة الفلسطينية، ما جعلتها سلطة غنية. وقلت أيضا بأنه زاد الفساد في هذه السلطة بسبب هذا الأمر، وأرادوا البقاء بهذا الوضع حتى الأبد. هل هذا كان بداية نهاية السلطة الفلسطينية أو بداية نهاية الثقة بالسلطة الفلسطينية؟ هو زي ما ذكرت بالأول، السلطة الفلسطينية اللي اجت من الخارج ما كان لديها مصادقة عند المجتمع الفلسطيني، وهي اجت كنوع من سلطة مفروضة فرض على المجتمع. ولما زاد لهذا كل نواحي الفساد اللي السلطة جابت معها من تونس، بما في ذلك المسؤولية عن إصدار تصاريح دخول إسرائيل وتصاريح أخرى وامتيازات أخرى وامتيازات الاستيراد وكل النواحي الفساد الأساسي، كان هذا زاد الكراهية من المجتمع الفلسطيني لهذه السلطة اللي اجت من الخارج. وكان المجتمع كمان يعتبرها سلطة عميلة للكيان الإسرائيلي اللي مسيطر من بعيد على المجتمع الفلسطيني. وهذا من وجهة رأيي كان غلط، وحاولت من خلال شغلي في الإدارة المدنية تغيير هذه السياسة، ولكن بدون نجاح. ما تقصد بتغيير؟ استبدال السلطة الفلسطينية بطرف؟ لا، ما كان قصدي استبدال السلطة، ولكن كان قصدي محاولة الاتصال المباشر كمان مع الفئات الواسعة أكثر من المجتمع الفلسطيني، مش ليس فقط من خلال
مجموعة صغيرة من المجتمع المفروضة عليه. نعم، قلت أيضا في الكتاب بأن الشباك لم يستمع لكم، وذلك كان بارزا في قضايا عدة كقضية النفق في عام 96 في حقبة نتنياهو. ماذا كنتم تقولون للشباك بالنسبة لهذه القضية؟ هو بالأساس كان لدينا معلومات أنه ياسر عرفات أعطى الضوء الأخضر لعناصره بقيام بعمليات عنف وعمل شغب وإطلاق النار على القوات الإسرائيلية بعد انتخاب نتنياهو. وإحنا أبلغنا بهذه المعلومات اللي كانت لدينا، وللأسف الشديد الشباك اللي هو الشباك تستطيع قبل الشباك اللي هو المخابرات العامة أعطى أشار للقيادة الإسرائيلية بعدم الاتباع لهذه. نعم، وأيضا لكن الأمر الآخر بأنه خلال هذا الأمر وبعدها التقى عرفات ونتنياهو. بعد الأحداث النفق فعلا اجتمع عرفات ونتنياهو، وطلع عرفات من هذه المعركة القصيرة اللي كان مخطط لها كأنه المنتصر بالمعركة، وهذا حسب رأيي كان غلط، لأنه كأنه أعطوا مكافأة على هذا العمل اللي كان فيه. نعم. كان به. الحدث الآخر الذي تحدثت عنه هو عام 2006 الانتخابات الفلسطينية. أنتم حذرتم من مشاركة حماس فيها، والشباك من الجهة الأخرى يقول بأن حماس لم يرغب بالفوز في هذا الانتخابات وفازت حماس في هذه الانتخابات. كيف تفسر ذلك والحديث عن الشباك هنا؟ أنا ما بقدرش أفسر تصرف الشباك بهذا الحديث. أنا ممكن بس أعطي القصة من وجهة النظر تبعي. كانت لديكم معلومات بأن حماس تفوز؟ كان لدينا معلومات واضحة، وممكن أقول أنه أنا ما كنت الوحيد بالإدارة المدنية اللي أعطى هذه المعلومات وهذا الانطباع أنه حماس راح تفوز بالانتخابات. الأمر كان واضح، لأنه حركة فتح في الانتخابات هاي طلعت منقسمة على أقسام، مش بس قسمين، على أقسام، وما كان أي إمكانية أنها تفوز. ربما الشباك رغب بأن تفوز حماس في هذه الانتخابات، بس المعلومات اللي هم أعطولنا إياه أنه حركة حماس غير مش عايزة الفوز بالهذه الانتخابات. نعم. أيضا في عام 2000 بالنسبة لعرفات قلتم بأنه يخطط لتفجير الأوضاع، ومرة أخرى لم يستمع لذلك لا الجيش الإسرائيلي ولا الشباك. إذن هل بالفعل عرفات أراد إشعال الأمور؟ حسب كل المعلومات والمعطيات اللي كانت لدينا في هذه الفترة فعلا، وهذا النتيجة هي أكثر دليل على هذا. وما الهدف لعرفات كان؟ الهدف عند عرفات دائما هو استعمال العنف كمكمل للمفاوضات، ودائما عرفات بيستعمل العنف كنوع من حفيز لفحص ما هي أكثر مدة التنازلات للطرف الإسرائيلي. وكل مرة بيحاول هذه المحاولات في الانتخاب في سنة 2000 هذا كان تبين أنه غلط. نعم. من ناحيته. الأمر الآخر الذي تحدثت عنه هو الانفصال عن غزة، وكانت معارضة في إسرائيل لهذا الأمر، وأنت في الكتاب تقول بأنه كانت معارضة أيضا فلسطينية لهذا الانفصال. فعلا كل العناصر الفتحوية أكثر شيء كانت خايفة من هذا التوجه الإسرائيلي، أو معظم هذه العناصر. لماذا الخوف؟ التخوف كان لأنه كانوا عارفين أنه هذا زي نوع من حفيز لحركة حماس، ويعطيها إمكانيات الاستيلاء على منطقة غزة زي ما فعلا حدث. وكان كمان هذا الإشي مبين من أول، مش إنه كان إشي سر لأي واحد. عناصر حماس
استنت الخروج إسرائيل من قطاع غزة لاستيلاء على غزة، وفعلا عملت ذلك. والشباك لم يعرف ذلك؟ ما كانت المعلومات اللي كانت لدى الشباك ما كنت بعرف فيها، ولكم هل كانت معلومات بأن هذه المعلومات كانت واضحة ومعروفة حتى لدى الإدارة المدنية؟ كانت واضحة بأن حماس ستسيطر على قطاع غزة. وعناصر من حركة فتح قالت هذا الشيء كمان حسب علمي كمان للسياسيين في إسرائيل. محمد دحلان على سبيل المثال، محمد دحلان حسب علمي كان نوع من شريك بالمغامرة الانفصال من غزة. نعم، سنعود إلى هذه النقطة. سيد يعقوب سباك ابقى معي. أعزائي المشاهدين، سوف نخرج إلى فاصل قصير ونعود بعده للحديث مع السيد يعقوب سباك الملقب بأبي يوسف. ابقوا معنا.